ايه مش لحال طفيتها. كل ده عشان سيجارة. فبالمرحلة الجاية اللي أنا هلا كنت عم لكم إياه إنه في نقلة موسيقية جديدة بإيد الرحمن فقط بنقدر نعرف. أنا بعرف حالي إني أنا بقدم إن شاء الله مادة حلوة. أنا فنان بتعب على كلمتي وعلى لحني وعلى شغلي وبقدمه دايما بصورة جديدة وهوية حلوة. بس رح يكون مختلف إن شاء الله، وبدي تكونوا متقبلين وعندكم رحابة صدر، ومثل ما كنتوا تحسوا إنه الغنية ما كنتوا تفهموها من أول مرة تسمعوها مرة تانية لتلقط معكم، لأنه في نمط موسيقي جديد عم ينطرح. يا رب الله يوفقنا فيه. وأنا مع جمهور مثلكم دعمني ودعمني بكل هالسنين وبكل هالنجاحات وبالمليارات الاستماع من كل مكان بالأرض، من تونس، من المغرب، من سوريا بلدي الحبيبة طبعا، من الخليج العربي، من مصر البلد الشقيقة العزيزة. فأنا بعرف إنه هذا الجمهور هو مكفي يدعمني لأطرح وجهة نظري بالموسيقى دائما ويحبوها، لأنه أنا اسمحوا لي أكبر. يعني بدي الجمهور يسمح لي أكبر، لأنه بس الإنسان يكبر هو هو ما بيشتري أغانيه، هو بيعملهم بإيده. طبيعي الموسيقى تكبر معه، تتغير معه، تكبر مع أفكاره، تتغير مع أفكاره. يمكن تحسوا فيها شوية حزن أكتر تصيروا للموسيقى، يمكن تحسوا فيها شوية فرح أكتر بطبيعة الحال، لأنه الإنسان هذا اللي عم بيحط روحه بغنية وأفكاره بغنية، مشاعره عم تتغير، عم تنضج، أفكاره عن الدنيا عم تتغير وعم تنضج. وما في حدا بالكون بيقدر يساعدني بهالخطوة إلا الجيل اللي دعمني، اللي هو انتو، اللي هو هالعلاقة الوطيدة اللي بنيتها بيني وبينكم، يلي كانت دايما عم بتساعدني وتكون أرض خصبة ومساحة لعبر فيها عن حالي وعن موسيقتي الجديدة. ناوي تتزوج؟ والله أنا بحب أتزوج، بحب فكرة العائلة والاستقرار. إن شاء الله هيك الله يرزقنا ببنت الحلال بوقت المناسب و... وبتجوز أكيد، وبنفرح مع بعضنا. يعني بدي أعمل العرس يكسر الدنيا إن شاء الله. وأنا بعرف إنه أنتوا رافقتوني بكل المراحل من سنين وسنين، يعني وواثق إنه رح ترافقوني بالمراحل الجاية، بس حسيت إنه واجب خبركن شو عم فكر، لأنه أنتوا معنيين، ولأنه أنا بقدم لكم إلكم، ولأنه أنا دايما بقول لكم إنه أنا منكم وفيكم، وهي بالنهاية تعبير عني وعنكم، فلازم إلكن شو عم فكر، وإلكن حق علي. أنا مش ملكي، حياتي مش ملكي، وموسيقتي مش بس ملكي، هي ملكي وملككم. أنا بقدمها بالنهاية إلكن، فإلكن حق تقولون لا نحن بدنا هذا الشي. بس أنا ما فيني أتقيد بلون موسيقي معين ونمط موسيقي معين، صعب علي بيكون الموضوع. بحب دايما أعبر عن حالي وأقدم حالي بصورة جديدة واللي بحسها بتشبهني. وريني الجوائز، مبعدهم شوي، حاطهم بالبيت اللي تحت كرمال ما يضل الأجواء الفنية بوشي. وإذا قلت اسمي حازمك على كشري بمصر، مع إنه شكلك كذابة. مريم، لازميني على كشري بمصر. كيف الحماس لحفلة لبنان؟ إن شاء الله رح تكون حفلة حلوة، محضر لكم شي وكتير مفاجآت حلوة بقلب الحفلة. مع النجمة طبعا هيفا وهبي. إن شاء الله هيك تكون حفلة حلوة وتعجبكم ونعمل شي يكسر الدنيا إن شاء الله. مين هي العروسة؟ لسه مو موجودة، بتنوجد مع الوقت. مين أكتر حدا بتحبه؟ عائلتي، بحب عائلتي كتير. وين عنتور؟
تحت، هو وميمي وكيرا وحديقة الحيوانات اللي عندي بالبيت. لو رجع فيك الزمن لحظة قبل الشهرة كان قدامك خيار بين الحب أو حلم الفن، شو كنت هتختار؟ هو اليوم الشامي ممكن يضحي بقلبه كرمال حلمه ولا العكس؟ أنا خلقت لأكون فنان، يعني ما ممكن بدي شي عن الفن، لأنه خلقت لأكون فنان، لأنه الفن هو مساحة للتعبير، فأنا خلقت لأعبر، خلقت لأحكي شو بحس وشو بفكر، لأنه اللي بيحكي شو يعني اللي بيقدر يعبر عن نفسه ويوصل لفئة كتير كبيرة بالناس، إذا في عنده إشياء يعبر عنها مختلفة، وهذا الشي اللي بحب طوره بحالي دايما. كم عمرك؟ 23 سنة. أول لايف فتحته هون كان عمري 18 سنة، آخر 17. الألبوم تعتبره نفس النمط القديم ولا الشامي رح يقدم نفسه بطريقة مختلفة هالمرة؟ والله يا بيك، هو ما في نمط قديم ونمط جديد، يعني اللي عم بحكي هيك مثل كأني سياسي على الجزيرة. شو الشخصية اللي مركبها هلا؟ والله يا بيك، هي الفكرة انه بس النمط القديم او اللي قدمته، مشان ما نسميه النمط القديم، هو كان بيعبر عني بهديك المرحلة، يمكن يضل يعبر عني لمرحلة القادمة، بس الأكيد إنه حيتغير، لأنه أنا عم بكبر وعم بتغير، وهذا الشيء رح يخلي في بطبيعة الحال اختلاف بالفن. ومش بس هي النقطة إنه أنا على يقين ومتأكد إنه الجيل إذا لم تنضج معه الموسيقى وتكبر معه الموسيقى ببعد مرحلة معينة حتبطل تناسبه، لأنه اللي كانوا يسمعوني من 4-5 سنين هلا يمكن كان عمرهم من عمري، هلا عمرهم بالعشرينات، صاروا بالجامعة. واللي بلش عمره 20 سنة يسمعني هلا صار عمره 26-27 سنة. فلازم تتطور معه الموسيقى وتكبر، لأنه بهذا العمر ما بقى بده يسمع بس حالة عاطفية بسيطة بتناسب الجميع. بهذا العمر لما الجيل عم يكبر بده طرق مختلفة شوي أو تواكب نضجه، موسيقى تعبر عنه. أنا هيك، أنا بحاجة هذا الشيء. يعني تخيل، اسألني هلا إذا أنا شو عم بسمع، بقولك ما عم بقدر أسمع شيء. أنا ما عم بقدر أسمع شيء، لأنه يلي عم يتقدم هو عبارة عن إعادة هيكلة وإعادة تدوير لنفس المواضيع المنقرضة من 20 سنة أساسا، بس بالوجهة النظر الجديدة اللي قدمتها أو اللي كمان أشخاص قدموه. فهمت شو قصدي؟ في حدا حكى عن قضايا عن ما بعرف، في حدا عم يحكي عن اللاجئين يلي كبروا برا وصاروا أجزاء من مجتمعات مختلفة بجملة لحنية تسمعها بتحسها. تعتقد انك قادر تتنبأ بمتطلبات سوق الموسيقى؟ متطلبات سوق الموسيقى بيك هو انا اللي حاسه، يعني انا شو عبالي اسمع بدي اقدمه. عم بزعل انا هلا طلعت على المانيا، ونحن هلا تحررت سوريا، بترجعوا؟ قال وين نرجع؟ المانيا بلدنا. شوف هالموضوع الحساس، شو عم نحكي نحن؟ يعني طلعت المشكلة مش حرب، مشكلة أكبر من هيك. المشكلة في جيل صار ينتمي إلى مكان آخر تماما. طب هذا الحكي بده لأنه الموسيقى لما بتواكب